4 3 2 1 engage. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة مع الطريقة الجديدة، كيف تمسك العصفور الاسترالي من غير ما يعضك او يخربشك. هعرفكم النهاردة ازاي تمسك العصفور الاسترالي من غير ما يأذيك. هنجيب القفص كده مثلا او القفص متعلق اهو عادي، هتدخل ايدك كده تمام، هتحدد على العصفور اهو. استنى بس عشان ايه المرجحة دي مش عارف امسك من عليها حاجة. بص اهو، شايف ماسكه ازاي؟ بص اهو، من دماغه ممسوك من دماغه وادي رجليه اهي اهو. الماسكه دي عمر ما يأذيك بيها ولا العصفور يتأذي، بس بالراحه خالص. ماسكه تكون بالراحه، ما تغرش عليه وتتعافى، وبالراحه اهو اهو. شايفين الماسكه تمام اهو اهو. عايز تشوف هو ذكر ولا انثى وتعمل اللي انت عايزه فيه اهو. ده ذكر، شفت ده؟ يعني لو لسه صغير زغلول مثلا ومش باين من المنقار بتاعه ان هو ذكر ولا انثى، تعرف من هنا، فاهمني؟ دي معلومة تانية برضو جديدة. يعني بص، لو ما عرفتش من الكير اذا كان العصفور ذكر او انثى، ان في سواعي ما بتبقاش باين زي كده ان العصفور زغلول، بص هيبقاش باين زي كده ان ده لسه صغير برضو تمام. ممكن يبان منين بقى؟ من هنا، من المخرج بتاعه بقى في عظمتين كده، لو لقيتهم ضيقين تمام، لو لقيتهم مقربين لبعض شويه تعرف ان ده ايه؟ ذكر. ماشي. راحت فين؟ ايوه اهي. معلش طولت عليكم اهي. دي انثى برضو تمام اهي. بص برضو القفشه ازاي اهي، قفشه العصفور تبقى كده، شايفين؟ بصوا ازاي اهو اهو تمام، واضح قدامكم اهو اهو. بصوا منفوشه ازاي اهو اهو. وندخلها نتكلم بقى شويه. النهارده علمتكم ازاي تمسكوا العصفور الاسترالي. بصوا الصباعين دول كده اهو، تمسكوا من دماغه هنا تمام، وتبقى ماسك العصفور عادي اهي. ماسكه اهي اهي، بس ما تدوسش جامد عشان ما يموتش في ايدك. واضح الكلام اهو، عشان اهو كده كده تمام. تمسكوا من دماغه هنا، وبايد بالثلاث صوابع دول تمسك جسمه اهو زي ما واضح امامكم. تاني حاجة قلنا، لو مش عارف الفرق بين الذكر والأنثى من الكير، تعرفوا من العظم اللي تحت العظماية. ازاي من العظماية؟ لو العظماية ضيقة تعرف ان هو ذكر، لو العظماية واسعة تعرف ان هي انتاية. وصل الكلام ولا موصلش؟ تمام. نتكلم بقى عن ايه؟ القفص العصافير الاسترالي. لو انت حابب تشتري جوز استرالي تمام، تشتري قفص قد ايه؟ قفص قد ده كده واضح امامكم. بصوا قفص قد ده اهو
طبعا قفص بيبقى فيه أكلتين ومسقة والعش. تمام. بيبقى عش صغير، عش عصافير استرالي عادي صغير، لو بباب واحد أو ببابين عادي. تمام. بيبقى عش صغير، ولازم تجيب جوز شغالين نضاف. ده لو انت عايز تجيب جوز شغال عادي. تمام. انما انت ممكن تجيب جوز زغاليل او شبابيات وتربيهم على ايدك برضو وتشوف. واحسن لك ما تبداش بجوزين بس، يعني انت ايه، هات 4 يعني جوز وجوز، جوزين. تمام. او هات 3 جواز. وصل الكلام ولا ايه؟ هاتلك 3 جواز، ابدأ ب3 جواز بس. ايه احسن لك هاتهم شابيات. الشابيات يعني ايه، يقعدوا برضو يعملوا على المكان وكده، يبدأوا اول شغل معاك، يبقى اول شغل معاك انت. يا رب تكون فاهم الكلام. تمام. وتاني حاجة، الجوز بقى تنيمهم ازاي، تعرف ان هم مش عايمين ازاي. تلاقي العصفور عمال يتحرك رايح جاي وواقف، مش واقف نافش ريش وكده وكشف بعضه. هتلاقي العصفور عمال يتحرك رايح جاي واخد ايه وضعه في القفص زي ما انتم شايفين كده. بصوا العصافير بتتحرك ازاي، مش كمشانة ولا عندها برد ولا اي حاجة من الحاجات دي. اهو بصوا العصافير بتتحرك مؤلفة على بعضيها، تروح وتيجي وتتحرك في كل مكان. تمام. زي ما واضح امامكم، يعني مش عصفور مش واقف كاشش كده ونافش ريشه وراقد في القفص وحاجات من الحاجات دي. لا، بيبقى العصفور بيتحرك في المكان رايح وجاي وبيعمل اللي هو عايزه. تمام. وبرضه ايه، تلاقيه نشط كده. وتعرف الدكر تعرف تجيب دكر وانتهاء الدكر. لو عايز تجيب دكر شغال، تلاقي منقاره او الكير بتاعه زي ما قلنا لكم في الفيديو اللي فات، بيبقى الكير ازرق غامق. ده دكر شغال وشغال بسم الله ما شاء الله حلو، يبقى دكر معاك 100. دكر ازرق غامق. تمام. واضح الكلام. والانثى عايز تجيب برضو انثى شغاله، تجيبها بني فاتح بقى او بني غامق اللي انت عايزه. تمام. بس البني يعني الجوز الشغالين مش هيظبطوا معاك اوي. ليه بقى؟ ممكن يكون متجربين قبل كده. تمام. او اشتغلوا كتير قبل كده وتعبوا. انت تجيب لك جوز شبيات، اللي هو مثلا يكون الذكر ازرق خفيف بقى، اللي هو ايه، لسه الذكر ازرق خفيف. تعرف ان هو شاب ازاي، ازرق خفيف. وهعرض لكم الصوره تحت ازاي تعرف الفرق ما بين الذكر والانثى. هعرض لكم الصوره تحت اسفل الفيديو ازاي تعرف الفرق ما بين الذكر والانثى. تمام. والفيديو الجاي ان شاء الله هنتكلم عن البرد، عشان العصافير دلوقتي كتير قوي بيجيلها برد. ازاي تعرف العصفور عنده برد، او ازاي اصلا تعرف ان العصفور مريض، وازاي تعالجه وطريقة علاجه تكون ايه. تمام. وهنشوف برضو في الفيديو الجاي برضو هعدلكوا على الفرق ما بين الذكر والانثى. كل فيديو هفكركم الفرق ما بين الذكر والانثى عشان ما ننساش ما نطولش من بعض، وكل فيديو هعدلكوا القديم. تمام. يبقى ايه، نقول تاني، الذكر او العصفور بيتمسك كده. العصفور بيتمسك كده، الصباعين دول وجسمك اهو، والجسم بال3 صوابع دول. تمام. وتمسكه بالراحه وبطريقه بسيطه جدا وبرفق على العصفور. ده عصفور يعني ما تمسكوش اللي هو كانت تموته في ايدك، لا بالراحه. وبرضو هقول لك ازاي تعرف اذا كان العصفور بتاعك عيان ولا مش عيان. ولو اشتريت جوز جداد ممكن تعرض لي صورتهم في التعليقات تحت. ولو عجبك الفيديو دوس لايك، ولو ما عجبكش دوس لايك، واشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد وجديد. تمام. يلا اخر حاجة بقى عشان نمشي. تمام. اخر حاجة، اوعى لو متربي في البلكونة، نصيحة دي بقى نصيحة مالهاش دعوة بالفيديو خالص، لو بتربي عصافير في البلكونة اوعى تسيب الباب كده. اسمع مني، اوعى تسيب الباب كده. حط بقى بيجي مشبك بلاستيك، هبوريهم لكم الفيديو الجاي. مشبك بلاستيك عشان مش موجود دلوقتي، مشبك بلاستيك. تمام. مشبك بلاستيك وتحطوا الباب هنا كده، بيقفل الباب عشان العصافير دلوقتي اغلبية العصافير بتفتح الباب وتطير. ممكن تكون لسه انت جايب جوز ولا بتاع ويطيروا. فاهمين؟ بصوا العصافير مؤلفة على بعض ازاي. يلا جود باي، مع السلامة.
نلقاكم في فيديو اخر ان شاء الله. ولو عجبك الفيديو اشترك في القناة ودوس لايك وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.